سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذا القفطان هذا، الخياطة ديالو. كيف كتشوفوا هذا الموديل هذا راه simple ديال الجوهرة، كيجي على هذا الشكل هذا، كيتخدم بال quatre fils والسفيفه وال câblé، câblé بجوج الالوان. غادي نشارك معكم القياسات ديال ال câblé، قياس ديال السفيفه شحال خديت ليه، ال quatre fils بشحال خدمته، كلشي غادي نشاركو معكم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. كيف كتشوفوا هذا هو القفطان ديالنا، لبسوا مولاتو بالصحة والسلامة. اول حاجة عندنا الثوب، من بعد ما فصلناه ودرنا ليه السورجي، كناخذوا السفيفه في اللون ديال داك الصقلي اللي عندنا في الثوب. هنا انا عندي المشماشي، خديت ليه السفيفه في المشماشي، خديت 4 متر ونص ديال السفيفه، وخديت العقاد في نفس اللون، كتاخدي 40 عقده. وبالنسبة لل câblé، ال câblé انا خديت اللون ديال الصقلي وبرمته مع اللون ديال الحرير. خديت جوج جعبات ديال الحرير، وخديت جعبه ديال الصقلي. كتاخدي صافي وكتبرميهم بجوج عند السيد اللي كيبرم. والخيط كناخدو الخيط ديال الكانيط كيكون في اللون ديال الثوب، دائما نخدم باللون ديال الثوب دائما، باش منين واخا تكون الخدمة ماشي يلاه مبتدئة كتبان شوية الخدمة نقية. والفوق كناخد الخيط ديال السفيفه نفس اللون صافي. وكنبداو على بركة الله، كنبداو بالكم هو الاول. ماشي ضروري نبدا لكم هو الاول، انا دابا غادي نخدم بواحد الطريقة على حسب الخيط، حيت ركبت الخيط دابا في اللون ديال ال câblé، داكشي علاش غادي نبدا بالاخر. اول حاجة كناخذ هي الكم، نبدا به. غادي ندير القياس ديال الكم اللي عند السيدة، مثلا عندها 60، كناخذ نخلي سنتيم الفوق الجهة ديال الكتف، كنخلي سنتيم. قلت لكم البنات الفوق كنخلي سنتيم ديال الكتف، وكناخذ ديك 60 اللي عندي ديال السيدة هي اللي كنخدم عليها ال câblé. والثوب كيكون مقلوب، كنخدم ال câblé في الجهة ديال الثوب في الظهر ديالو ماشي في الوجه ديالو، كنخدم ال câblé في الظهر ديال الثوب. كنطراسي القياس اللي عندي صافي، وكناخذ ال câblé ديالي وكنبدا على بركة الله. صافي هنا تقريبا هذيك كنمشي مع ديك 2 سنتيم اللي عندي شايطه ديال الثوب، غادي نخدم معها ال câblé حتى للنهاية. دابا البنات انا غادي نخدم ال câblé وغادي نحبس، ما غاديش ندير السفيفه لكم دابا حتى نسالي الخدمة اللي عندي بال câblé كاملة. غادي نسالي الخدمة اللي عندي بال câblé، غنخدم لكم الاخر، غنخدم السطوغ، غنخدم ديك الفتحة ديال القدام. المهم حتى نسالي الخدمة ديال ال câblé عاد غنرجع نخدم السفيفه. دابا هنا راني كنقص داك الطول اللي زاد عندي في الكم، كنقصو حيت السفيفه عندي رقيقه. هنا ما غاديش نخدم السفيفه، غادي نخدم ال câblé ديال سميتو كامل. ماما صافي البنات هنايا غادي نخدم الكم الاخر عاوتاني. المهم غادي ندوز ال câblé كامل اللي عندي، كنتمنى تكونوا فهمتوني، حيت عندي الخيط اللي مركبة دابا انايا مركباه في اللون ديال ال câblé، يعني خاصني حتى نسالي بالخيط عاد نبدل الخيط ديال السفيفه، اللون ديال السفيفه. نقص هذيك الزيادة اللي عندي باش مني نسالي. دابا البنات هنا في هذه المرحلة هذه ركزوا معايا باش تفهموا. دابا الكمايم عندنا راه حالهم ساهل، ولكن هاد المرحلة هذه هي اللي كتحتاج شوية التركيز. اول حاجة هنايا كنلاقي الكتاف، نلاقي الكتف مع الكتف بهذا الشكل هذا. صافي، ونلاقي الكتف الاخر حتى هو. وعندكم تقلبوهم، ديروا الجهة ديال ال col جهة التركيز. المهم نركز قبل ما نخيط نركز وصافي. صافي هنايا دابا غادي نخدم ال câblé في ديك الخياطة اللي خيطت ديال الكتاف، غنخدم عليها ال câblé بحال هكا. صافي كنقاد الثوب ديالي ونقادو من التحت عاوتاني باش تجيني الخياطة نقية، ما تجينيش مدايره. صافي بهذا الشكل هذا كنخدم الكتاف بجوج. صافي، ومن بعد غادي نخدم ال col. كيفاش غادي نخدم ال col؟ غادي نقلب الثوب، نقيس العبارات ديال ال col ديالي، وناخذ طوق، ناخذ قياس ديال الطوق شحال عندي. انا كندير 35 36، المهم على حسب السيدة طويلة قصيرة. المهم هنا تقريبا درت شي 35، وغادي ندير فيها واحد الكرانه. صافي، ومن ديك الكرانه غادي نهبط بالخياطه حتى لتحت. هاد القفطان عندي ما فيه لا فتاحي لا والو. صافي غادي نخيط حتى النهاية ديال حتى الجلايل. صافي بحال هكا حتى النهاية. البنات غير زعموا وتوكلوا على الله، راه الخياطة ساهله، خاصكم غير شوية ديال الصبر وان شاء الله كلشي كيدوز. المهم دابا مني درت مني خيطت داك المنتصف ديال الدوفات، غادي ندوز دابا بلاصتهم ال câblé بحال هكا. غندوز هنا ال câblé هو الاول، عاد غادي نرجع نخدم نص طوق. صافي البنات دابا مني كنخدمو حتى للنهاية. الا كانوا عندنا الفتاحي راه ما كنخدموش بهذه الطريقة، يعني راه كديري قياس الفتحة وكتوصلي عند الفتحة عاوتاني وتحبسي. المهم اول حاجة كتخدميها هي هذاك ال câblé. دابا غادي ناخذ المنتصف ديال الرقبة من الخلف، ناخذ المنتصف ديالها ونقلب الثوب. ما نخدمش على وجه الثوب، غنخدم على الظهر ديالو. ال câblé هو الاول. câblé هو الاول غادي ندوزو هنايا. صافي كنبقى غادية بالخياطه مع الجنب ديال. المهم كتحطي داك الصباط على السورجي، على ديك السورجي كتبقاي غادية معاه. صافي حتى كدوري بالنص طوق كامل باش كتجيك العبار هو هذاك، ما كيجيكش ما كتجيش مراجل، كيجي داك ال câblé غادي هكا وغادي هكا غادي معوج. المهم هنايا كتمشي به مقاد حتى الاخر. نخدم غير بشوية عليا وفي خاطري. ولا كنت البياسه غندير فيها يومين ندير فيها غير، الا كنت البياسه غندير فيها غير نهار ندير فيها انا يومين. المهم نخدم في خاطري، ما نزربش. الزربه من الشيطان، اللي زربوا راه ماتوا. المهم انايا نخدمها بشوية عليا في خاطري باش البياسه تجيني زوينة وتجيني متوله على حقها وطريقها. انا هنا راني مدابزه غير مع الخيط، كل مرة كيتقطع ليا، كل مرة كيتقطع. صافي كتمشي بهداك ال câblé حتى الدورة كاملة كدوري بها. تبعوا المراحل وكل شيء ان شاء الله. دابا تعلموا غير بشوية بشوية. دابا البنات مني خدمت انايا ال câblé بحال هكا، خدمته في الظهر ديال الثوب ماشي في وجهه. دابا عاد غادي نقلب وجهه، ها نتوما كي تتشوفوا. دابا عاد غنقلب وجهه وغاديه نخدم بحال هكا بهاد الطريقة هذه. هانتوما غتشوفوا دابا من بعد ما ساليت غادي نبدل الخيط، ندير الخيط في اللون ديال السفيفه. صافي انا راه غنبدل الخيط كامل ونخدم باللون ديال السفيفه اللي عندي. انا السفيفه خديتها لهاد الثوب هذا في المشماشي. دابا البنات هنايا غادي نخدم السفيفه، غنطوي ديك السنتيم، داك النص سنتيم اللي خليت ديال السورجي على ال câblé بهذا الشكل هذا. وكنبقى غادية معاها بالخاطر حتى للنهاية، نمشي معاها غير دقه دقه حتى الاخر. هنا درت واحد الكرانات باش ما يجينيش ال col مشنق، يجيني مطلوق. صافي وكنبقى غادية معاها. البنات دابا ندير لكم شي فيديو خاص غير بهاد الدورة ديال ال col كيفاش تخدموها، وهي وال câblé، ماشي بالسفيفه بوحدها، هي وال câblé ان شاء الله. صافي هنا كنوصل للقنت ديال سميتو، كنثبت فيه البرا وكندور، كنثبت البرا في الثوب. صافي وكندور بها حتى لتحت، نشرب شوية السفيفه غير في هذاك القنيت، ما نشربهاش في كلشي، نشربها غير في هذاك القنيت صافي، باش ما كيجينيش ال col مداير مهرتك كبير. هو هاد القفاطن هادو فيهم الخدمة، فيهم شوية ديال الخدمة وشوية ديال التماره، ولكن كيجيو زوينين وكيطلعوا زوينين. المهم غير شوية ديال الصبر ونمشي بالخاطر ديالي تنسالي كلشي. ولا تعصبت ولا ما بغاتش تيسر ليا شي حاجة اولا شي حاجة، كنخلي نسمح في الخدمة، نطفي الماكينة، نمشي نبدل ساعة باخرى صافي، تا نبرد وندير وصافي، ونرجع ثاني نكمل الخدمة ديالي. ما تخدميش وانتي معصبة وما تخدميش وانتي متوترة، تخدمي في خاطرك. الا تعكست لك شي حاجة حبسي. صافي هنا البنات راني كنمشي بها كاملة، كندور بها كاملة حتى الاخر. هنا كنعبر طوق من ديك ال V اللي درت لتحت حتى الاخر ديال ال col. صافي وكان عاد باش كندور، يعني كتقدري تلقاي واحد سنتيم شايط اولا كتلقاي واحد 2 سنتيم شايطه ديال الثوب الفوق، ما تمشيش حتى لعند الثوب، ديما تتعبري عاد دوري، حيت كيجيك جهة طالعه وتجيك جهة طالعه وجهه هابطة، ضروري تنعبر عاد ندور ديك الدورة. صافي هنا راه كنخدم وكنشوف، ضروري نقلب من التحت، نقلب من الجناب ونشوف الخدمة واش غادا هي هذيك. الا جاتني شي حاجة ماشي حتى لهيه نعاود نفتق ونعاود. هنا البنات راني غنقطع السفيفه وغادي نطويها لتحت. هنا راه ما باينش في التصويره، المهم راه طويتها لداخل، حاولت نكبر لكم هنا باش يبان. المهم طويتها لداخل ودرت l'arrêtement، كديري l'arrêtement وكدوري عاوتاني بالسفيفه، دوري بها كاملة في الخياطة. نحيد الخيوطه اللي زايدين، دوك ال câblé اللي خارج. المهم الخدمة تجي نقية وصافي، اهم حاجة هي الخدمة تكون نقية. الا ولفتي تخدمي في الخدمة مربجه والخيوطه خارجين من هنا وخيوطه خارجين من هنا، راه ال finition ما غتجيك زوينة. المهم هنا راه زربت الفيديو باش ما نطولش عليكم، غادي تخدميها كاملة حتى النهاية ديال الاخر ديال السفيفه، وعاد غادي تدوري عاوتاني بال câblé. انا راه كنقلب البنات هكا، ضروري تعبري هاد الجوانب هادو وهما هادوك، تعبري السفيفه ديالك ديك الساعة باش ملي كتخدمي، ملي كتجي ديري العقاد ما كتجيش جهة طالعه وجهه هابطة، كيجيو قد قد. هاد القفطان راني ما شاركتش معكم العقاد ديالو، التركاب ديال العقاد، حتى لشي قفطان اخر ان شاء الله وغادي نشارك معكم التركاب ديال العقاد. اللي ما فهمت شي حاجة تخليها ليا في كومونتيرات وان شاء الله راه نجاوبها. صافي هنا راه كنخدم من الجهة الثانية ديال السفيفه، وهنا غادي نخدم ال câblé. ال câblé غير حطيه تما صافي ودوري خدمي بيه. تحطيه على الجنب البنات. هنا راني كنزومي ليكم باش تبان لكم الصورة مزيان. المهم كتحطيه كتخدمي على الجنب، كتمشي على الحافة ديال السفيفه. ما نحطش فوق السفيفه وما نحطش بعيد على السفيفه، نحطو نشد مع السفيفه. هنا راه كنقلب، يعني خاصك تشوفي الخياطة واش غادا هي هذيك، ضروري تاكدي من، حيت اللهم تشوفيها وانت خدامه وتحليها وتصلحي الغلط ديالك، اولا تخلي حتى تجي الكليانه وتشوف راه شوفي اشنو درتي ليا ولا شنو درتي ليا. اللهم انتيا دائما تنتبهي على خدمتك، دائما تشوفي خدمتك اشنو فيها، ما تخليش حتى تجي هي وتبقى تقول لك لا درتي ليا هكا درتي ليا هكا. كيطيحي في شي كليانات شوية صعاب. صافي دابا كدوري بال câblé غير بشوية عليك. انا اهم حاجة عندي هي نخدم بشوية عليا ونخدم في خاطري، ما نزربش باش ما نخسرش البياسه ديال السيدة، ونخدم حتى انا في خاطري، ما نتحاشمش مع الناس. ال câblé البنات كتحطيه على عنقك، كتحطيه ورا عنقك باش كيبقى بحال هكاك مجبد. صافي هنا مني وصلتو صافي كدوري بال câblé كامل على هذاك الطوق حتى البلاصة منين بديتي. كتخلي السفيفه كتخلي فيها واحد سنتيم مفتوح في السفيفه، وكتدخلي داك ال câblé، كتدخلي داك ال câblé في هذاك السنتيم اللي خليتيه مفتوح ديال السفيفه. هانتوما غتشوفوا معايا هنايا، كنتمنى تكون واضحة لكم الصورة. هانتوما البنات كتشدوا داك ال câblé كتنقصوا منه وكتدخلوه في ديك السفيفه من التحت بحال هكا. صافي انا هنا راه دخلته، وريتكم غير الطريقة. صافي وكديري عليه l'arrêtement، يعني كدوزي عليه الخياطة جوج المرات اولا ثلاثة المرات. هذه هي الطريقة باش انا هاد الماكينة عندي راه شوية كتعكس وكتقطع ليا الخيط، راني غير صابره معاها تناخذ شي وحده ان شاء الله جديدة. المهم راه درت هنا l'arrêtement. هانتوما البنات كتشوفوا الخدمة كيفاش كتجي، غير بالخاطر وبشويه بشوية، شوية الصبر ان شاء الله كلشي غيتعلم وكلشي غادي يفوت. هنا البنات راني غناخذ الكميم. صافي غنخدم السفيفه هنايا ديال الكم نفس الطريقة عاوتاني. السفيفه نحطها على ال câblé، والصباط نحط هذيك الرجيله اللي من لهيه، راه كيف كتشوفوا معايا هنا الرجيله اللي من لهيه نحطها على الماكينة، يعني بحال غتحط في الارض، والرجيله اللي من هنا غتحط فوق سميتو، فوق السفيفه، فوق السفيفه وال câblé، يعني ال câblé والسفيفه كيجيو الوسط، كيجيو في ديك الفم ديال الصباط. كنتمنى تفهموني. صافي عاوتاني نفس الطريقة عند ال câblé، ال câblé كيجي الوسط هو والسفيفه، يعني يجيو بجوجهم في هذاك الخويه اللي كاينه ديال الصباط، بحال هكا كيجي هذاك الخياطة ميته على اختها، يعني كيجي ما كتجيش ديك ما كيجيش ال câblé بعيد على السفيفه. هنا البنات الجناب راني تندير ليهم l'arrêtement ديال السفيفه باش ما كيتشنتفوش، حيت السفيفه ديال الصم. كتشنتف صراحه، بجوج، حتى ديال الحرير كتشنتف، ولكن ديال الصم بزاف، يعني كتبقى غادا كتحل، تندير ليها l'arrêtement. دابا البنات غناخذ الكتاف وغنلصق لكم. كناخذ لكم، كندير المنتصف ديالو في النص ديال الكتف وكنخدم الكم ديالي بهذا الشكل هذا من هاد الجهه هذه. صافي بحال هكا هذا. دابا غادي ناخذ ال câblé وغادي ندير نفس الطريقه اللي درت في الكتاف. غادي نخدم ال câblé فوق الخياطه اللي خيطت، كنمشي معاها وكنقاد الثوب من التحت، كنقاد الثوب من التحت ومن الفوق بحال هكا. صافي حتى سميتو كندور بهداك الكم كامل. بالنسبه للخدمه البنات ديال ال quatre fils، ال quatre fils كتكوني كتعرفي شي واحد بحال هكا كيخدم، كتبقاي تخدي ليه، انت ديما كتدي ليه، كيدير معاك شي ثمن مناسب. يعني الثمن ديال ال client راه ماشي هو الثمن ديال وحده كتجي عنده مره مره. كتمشي بحال بالنسبه لي انا كيخدم ليا ب 1200 اي موديل، الا اللي كتكون مثلا الفتاحي زايدين، كيكونوا زايدين حتى هما الثمن. غادي دابا نخدم لكم الاخر. هانتوما كتشوفوا البنات، نخدم هذا لكم هذا. قلت لكم بالنسبه للثمن ديال ال quatre fils ب 1200، انا خدمته ب 60 درهم، وكتاخدي السلعه راسك، يعني انت اللي كتشري السلعه، كتشري دوك الوقيات، كاينين ديال 160 وكاينين ديال 260. المزيانين كيديروا 260. كتاخدي 3 4، المهم على حسب الموديل اللي اختاريتي. الا كان خفيف راه كتاخدي غير 3، ولكن الا كان عامر مشارجي كتاخدي حتى ل4 5. بحال كيطلع لك بديك 2600 100 درهم بالسلعه ديالو. صافي وكتاخدي، كنتي باغا ديري العقيق راه كديريه، ما بغيتيش ديري العقيق راه ما كديريش. بالنسبه للثمن ديال السفيفه كتبدا من 4 دراهم حتى ل 160، وكاينه حتى اغلى من 160. المهم انا كناخذ ديال 160 حتى هي زوينه، 8 دراهم. صافي. والكابلي راه معروف، الحرير كيدير 50 ريال الوقيه، جوج جعبات ب5 دراهم، ووقيه ديال الحرير ب200، ديال الصم 260. كتاخدي السلعه راه كتكوني نتي معلمه وكتعرفي تخيطي، راه ما كتهمكش، يعني كتاخدي السلعه ديالك، كتاخدي الحاجه مزيانه وكتخدمي راسك، يعني راه ناقصه عليك ثمن الخياطه اللي كتكون زايده، راه ما تبرعي في راسك، لا بالنسبه للقفاطن ولا الكساوي ولا اي حاجه. دابا راه كلشي ولا في اليوتيوب. دابا البنات انا راني صافي ساليت القفطان ديالي، غادي نخدم ليه نديه عند المعلم، نخدم ليه ال quatre fils، ندير ليه العقيدات، وهذا هو اللي كاين. كنتمنى ما تبخلوش عليا ب les j'aime ديالكم، كنتمنى الفيديو يعجبكم.